شباب يا شباب هنا شباب، عشان خاطر اسكندريه. انا عارف ان الحفله زحمه كبيره جدا، بس انتوا هتحافظوا على بعض والله. احنا بنقول ايه؟ اسكندريه اجدع ناس، شبابها العظيم، عشان خاطر انتوا اللي حافظوا على الحفله. ماشي، عشان خاطر يا شباب. ها، هقول كل حاجه والله، كله هعترف بكل حاجه، هغني كل حاجه، بس عشان خاطر ايه؟ فين يا عم زمان؟ يلا يا شباب يا شباب، التدافع ده الامن هيقول لي عايزين نوقف الحفله، ماشي؟ عشان خاطري انا عايز اقعد معاكم، لسه هنغني كتير يا شباب. شباب اسكندريه يا شباب. يا استاذ ادهم، يا شباب لو سمحتوا، ليه هنا طب في تدافع هنا بس يعني.